السلام عليكم، شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ يوم رجعنا لكم مقطع جديد، وطبعا راح نلعب Granny. طبعا هذا الفيديو يخوف، اللي خاف او ما يحب لعب الرعب خليه يطلع. مرة ثانية، اللي يخاف وما يحب الالعاب الرعب خليه يطلع، لان هذا الفيديو يخوف، انا ما مسؤول. ويلا خلينا نبدأ، خلينا نسويه normal. يلا يلا خلينا نبلش. اليوم الاول، اليوم الاول ان شاء الله نفوز. لو نشرد من الباب لو نروح للسيارة، نشرد بالسيارة. هسه خلينا نقعد، ان شاء الله Granny ما تجينا. اول شي نفتح هذا، ما بي شي بس كلام. واذا تريدوني اسوي لكم مقطع ثاني، الجزء الثاني مال Granny، كتبوا لي بالتعليقات. خلينا نروح للحمام. الحمام مرات بي مفاتيح، ما بي، بس لا اجت Granny، حاس بيها اجت. يا اي والله اجت، والله اجت، اجت، ما راح تشوفني، ما شافتني. يلا Granny Granny راحت، راحت، راح تروح. اذا طلعت من هذا من الغرفة انا قبل اروح. يلا يلا اطلع، يمكن رجعت. يلا اشرد اشرد اشرد. انا اروح هنا. بهاي افتح، خلينا نشوف هنا ماكو شيء. شنو هاي؟ اجت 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 اجت، والله اجت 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 اجت، راح تجي والله. هاي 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 هاي، بس كون اكو مكان انا بدي، ماكو مكان انا بدي، ماكو ماكو، لا لا هاي هاي المكان. ايه يلا تعال، اتحداش تجينا هسه، اتحداش. يلا خلينا نرجع للمكان، المكان شو اسمه الفوق، خلينا نرجع له بس على كيف. خلينا نرجع على مود شنو ما تسوي. هذا المكان كلش مهم، فيه هواي اشياء ترى. هنا شنو هنا؟ اوه جزء من ال shotgun، جزء من ال shotgun. هسه هذا جزء من ال shotgun. خلينا نحصل الاشياء مال ال shotgun كاملات على مود شنو؟ هذا يعني نقتل Granny، نقتلها. هسه هنا هنا كل شي ماكو. خل نروح للجراج جوا، بس كل ما موجودة. هاي Granny هاي، يلا هسه خل نروح. وينها؟ اجت والله، اجت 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 اجت. وين اروح؟ وين اروح؟ ما ادري والله. خلنا هنا هنا هنا، ما تقدر هنا. ما تقدرين تجين. يلا هسه خل نروح، هسه خل نروح، بس كل ما موجودة يم الباب على مود ما تقتلني. والله هاي خلت تروح، خلت تروح وقبل اضبلها. السلام عليكم، شلونك؟ زينة؟ خلت تنزل جوا. يلا هسه على كيف نجي نتمشى. خلت تنزل جوا كلش، خلت تنزل. هاي هاي هاي، يا رب ما تشوفني يا رب. هلا يلا يلا هسه خرب. لا افتح افتح، اشرد اشرد، بس كون اكو مكان. لا لا لا، بس كون اكو مكان. اي اي يلا راحي راحي. شنو؟ ها شلون شافتني؟ ها والله ما ادري. يلا اليوم الثاني، اليوم الثاني خلنا نروح لهاي القطعة مال shotgun على مود شو اسمه، نحصل ال shotgun ونضرب هاي هنا. يلا يلا خل نروح هاي القطعة هاي، خذي. بس لا اجت وراي. اي والله اجت وراي، يمكن اجت وراي، حطت فخ، حطت فخ. يلا خلنا نوخر، وخر هذا، وخر هذا. ايه هنا شنو؟ هنا هذا المكان شنو؟ اوه لا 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 لا، Granny، لا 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 لا. سدة. اليوم الثالث، اليوم الثالث. لا ما جاي نسوي اي شيء، يراد نروح بكل مكان، يعني ما جاي تخلينا Granny. بس خلنا نروح احصل القطعة مال ال shotgun و ارجع. وينها؟ هاي القطعة هاي والبد. يلا لين اجت، بس لا شافتني. لا لا ما شافتني، ما حد موجود، ما حد موجود، ما حد موجود. هاي Granny، هاي Granny. يا رب تدخل الغرفة، يا رب بس كنت تدخل الغرفة. شنو صار؟ ليش ما جاي تطلع؟ احسن شي اسوي الخطة باء. يا ابوي اسوي الخطة باء، اسويها. لا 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 لا. اليوم الرابع، اليوم الرابع. خلنا نروح اخذ ماكو، ما جاي اقدر اتحرك. عوف ال shotgun، عوفه. خلنا نروح هذاك للي تكرمون مجاري، وهاي بيها هواي اشياء. يلا عوف ال shotgun هسه، نزقت بال shotgun. لا يلا تحت، يلا سنجي من هنا. بس خلنا نشوف اكو شي هنا. هذا هنا هنا. هذا شنو هذا؟ يلا ناخذه. والله ما ادري، ما ادليك بمكانه والله. قل لي where are you؟ انا مخبر عاقل ادليك. ما موجود. هاي وين؟ هاي شلون اجت هاي؟ شنو تسوي teleport؟ والله ما ادري. انا ادري ال TP بس ب Minecraft. اليوم الخامس والاخير. اقول لكم اياه ما راح نفوز، بس لا خلينا نتفائل بالخير. يا رب يا رب يا رب. بس ندعي هسه نروح قبل عوف هاي الاشياء هنا، نروح هناك جو. بس هاي شنو هاي؟ ما اعرف شنو هاي. اوه تقول لي انا اراك، شنو جتني؟ والله ما ادري. خلينا نجي هنا. هاي هنا المكان هذا مهم وخوش مكان. خلينا ندفع هاي على مود طيحوا. اوه راح توقع يعني. اجت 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 هاي. يا ما تقدرين تسوين اي شيء. الدور لابسه هذه قبعة كريسمس. شوفي يلا روحي روحي. طبعا Granny راحت. هسه شوي شوي نتمشي شوي. شنو؟ لا حطت فخ. يلا هسه بس كون ما اضرب ولا شيء. بالله هالخزنة ما تنفتح. طلع صوت، طلع صوت، طلع صوت. اوه هنا المخزون. جت جت جت. لا ما راح تشوفني، ما راح تشوفني. هسه خلينا نخرج لان Granny راحت. هاي ال shotgun حرامات. بالله خلينا نصعد السيارة. صعد. ماكو يراد هواية اشياء. يلا نقدر نسوي. بالله افتح. يراد اشياء مثل يراد battery وهواي اشياء. اوه حاطه فخ. شلون اخرج؟ لا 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 راح تجيني، راح تجيني، راح تجي، راح تجي. سمعت صوت الفخ، راح تجي. خلينا نشوف هاي ال shotgun. شوفوا يراد لي 1 2 3، 3 اجزاء. وهذا الطلق امو. هاي طبعا ال shotgun اذا ناخذها اكو شيء يراد شو تسوي؟ نكضه ونضربه، يعني يراد شيء يوقع. بس نجي من هنا. بس موجودة Granny، Granny بس موجودة. ايه خلينا نجي هنا هذا المكان نشوف ايش بيه. هاي ورقة. نجي من هنا. اوه، هذا للسيارة. اوه، بله نفتحه. هنا يراد لنا هواي اشياء. هسه خل نروح للسيارة، هسه خل نرجع للسيارة، لان السيارة يراد لها هذا غاز. يلا بس كون ما ملا. لا خرب، لا، اخر يوم متت، حرامات. وين؟ لا لا يا جراني عوفيني، السيارة ما ادري شلون سوتها. هاي جراني، جراني انا اسف، بعد ما اعيدها والله، بعد ما تقولي bye bye. لا لا اسف، راح تدعمني. لا.